اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. خوتي خواتاتي، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كي دايرين؟ معز عليكم. كنتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. اللي كيتمنى شي حاجه يلقاها. واليوم خوتي خواتاتي جبت لكم واحد الوصفه سهله مهله موجوده في كل دار. وصفه مزيانه لهذا الوباء بديك الاسم ديالو، حيت ديك المره فاش نشرت واحد الفيديو ديالي ذكرت الاسم ديال هذا الوباء وتم مسح الفيديو الخاص بي. لهذا خوتي خواتاتي قررت نوريكم المقادير باش تشوفوها وبدون ذكر اسم الوباء. يا ربي تبعدوا عليكم وعلى وليداتكم يا ربي. يا ربي اللي كيتمنى شي حاجه ديال الخير يلقاها يا ربي. والوصفه خوتي خواتاتي سهله مهله، كتكون كالتالي. هنا عندي جوج بصلات كاينين، وعندي زهرة الأرض أو باديانا. تكون من هاد الوصفة من زهرة الأرض. كلشي كيعرف زهرة الأرض أو باديانا. شفتوها؟ هي شوفوها مزيان. وعندي القرنفل أو القرنفل، أو كيسميوه بعض الدول العربية كيسميوه المسمار. قرنفل هو بحال هكا قرنفل. هاد الوصفة مزيانة كنديروها باش ان شاء الله ترجع لينا حاسة الشم والذوق، وكتعالجنا السعال والحمى. ونزيدكم على هذا الشيء كامل ان هذه الوصفه فعاله مزيانه، ترفع لنا المناعه ديالنا. الوصفه خوتي خواتاتي سهله مهله. تاخذوا هذه البصله وتاخذوا معها كميه ديال زهره الارض بحال هذه او باديانا. ما تقيدوش بالمقادير ديال الباديان، تقدري ديري قد هكا. باديانا ما عندها ما دير لكم، ساهله، ما كدير حتى شي، ما عندها حتى شي، ما عندها شي اضرار. ولكن المشكل الناس اللي عندها الطونسيون ما تكثرش من هاد العواد ديال القرنفل، ما تكثروش منه بزاف، كديروا منه شي حاجه قليله. وصفه مزيانه الامراض الصدريه كلها، ومزيانه كترفع المناعه، ومزيانه كتحيد السعال، كتخليش، ومزيانه الناس كاع اللي جربتها لقات عليها راحتهم. ودابا سهله مهله هاد الوصفه. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وهاد الوصفه ان شاء الله غنوريكم كيفاش ديروا لها. غتاخذوا اناء بحال هذا، تاخذوا هاد البصله غديروها كامله، وتاخذوا شويه ديال زهره الارض. انا راه غاسلاهم مشمشاه. ها هي، بسم الله. وناخذ 7 حبات او 6 حبات ديال القرنفل، 6 الحبات ديال القرنفل. ما نكثروش القرنفل، ما نكثروش صافي. ممكن ناخذ لتر ديال الماء، يكون طيب هكا. شكل تغطاني هذيك البصله تغطاها. انا تغطى هاد البصله بحال هكذا. غنطيبها ورجع. الغزالات ديالي رجعت لكم بعد ما طابت هاد الشوربه اللي قلت لكم مزيانه، مهمه جدا هاد الشوربه هاد الايام. الا قدرتوا تشربوها نهار ونهار لا، راه مزيانه بزاف، مفيده وغتفيدكم. ولا تشربوها كاع يوميا، ما تخافوش منها.
ما عندها حتى اثر جانبيه، مزيانه. باديان كتصفيو هادشي هكا، كنصفيوه ومن بعد كنطحنوا هاد المقادير، كنطحنوها. ونسيت ما قلت لكم هاد المقادير اللي سميتو، هاد المقادير اللي درنا ديال البصله والباديان وهذا كنخليوها حتى كتبرد عاد كنطحنوها وكنزيدو عليها ملي كنطحنوها كنزيدو عليها منين طحنوها تنزيدو عليها زيت الزيتون، نزيدو نطحنوا هاد الوصفه هادي. ملي كنطحنوها هكا كنزيدو عليها في الزلافه ديالنا تنزيدو شويه ديال زيت الزيتون، هاد ملعقه صغيره نزيدو زيت الزيتون وكنطحنوها وبالصحه والراحه. وهاد البصله هادي كان من الاحسن طيب بلا ملحه، ما نديروش فيها الملحه باش تكون مفيده لينا. وخوتي خواتاتي هادي كملت معكم دابا الوصفه، غادي نوريكم نعطيكم واحد النصيحه اخرى. خوتي خواتاتي دابا هاد الايام ان شاء الله غتوليو تجيبوا المجمر ان شاء الله، وغتاخذوا شويه ديال هادي ديال الشيح وشويه ديال الشيح وشويه ديال الخزامه، وغتبخروا بهم الدار ديالكم. واللي ما قدراتش تبخر كدير غير كاسرونه ودير فيها الشيح ودير فيها الخزامه وتعقم بها الدار كامله. وعاوده نعطيكم واحد الوصفه سهله ثاني ماهله. غتاخذوا هاد الباديان هادي وصفه ديال التجميل، وريتها لكم قبيله، باديان او زهره الارض كما كيسميوها. هادي زهره الارض شفتوها هي هادي، كتاخذوها وتخويو عليها، ديروها في كاس ديال هذا، ديروها في كاس وكتخويو عليها الماء، سخون طيب مزيان. كتخويو على هاد الباديان، كتخويو عليها في الكاس وكتوليو تشربوها. كتحيد التعب، كتعطيك الصحه والقوه وكتعطيك المناعه. وفي نفس الوقت تقدري تاخدي هذيك نيت هاد الباديانه وتخوي تاني عليها كاس ديال الماء طيب، وتخليها تطلق مزيان وديرها في السبراي وكترشي بها وجهك من الليل تترشي بها وجهك. صدقوني والله العظيم هاد الوصفه انا تنديرها لوجهي رائع الحمد لله. ايوا خوتي خواتاتي، كنتمنى نكون فدتكم بهاد الوصفه، وكنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم، ويا ربي يبعد علينا وعليكم الوباء يا ربي تشافي من كل هو مريض. ومع السلامه، واللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والسلام عليكم. خوتي كنتمنىكم ديروا لايكات للعالم خديجه، والسلام.